السلام عليكم لي زامي. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نخدموا الدواء اللوغاريتميه، غنديروا واحد التذكير وغنخدموا واحد الناسيونال فيه غير دالة الالين. تذكير: عندنا دالة اللوغاريتم، دالة اللوغاريتم اني بيري هي دالة اصليه للدالة اكس، واحد على اكس على المجال زيرو بلس لانفيني. الدالة الأصلية ديال واحد على إكس على المجال زيرو بلس لانفيني هي واحد دالة سميتها دالة اللوغاريتم اني بيري، بحيث كنرمزو لها بالالين، بحيث الالين ديال واحد تساوي زيرو. الدالة ديال اللوغاريتم نيبيري كتنعدم في العدد واحد، يعني أن الالين بريم دو إكس كتساوي واحد على إكس، بريم ديال الالين دو إكس كتساوي أن سوغ إكس. هذا التذكير رقم واحد. عندنا أن الالين دو إكس دالة متصلة وتزايدية على المجال زيرو بلس لانفيني، بما أنها كنقولوا أن كل دالة متصلة على مجموعة تعريفها، ومجموعة تعريف اللوغاريتم هي زيرو بلس لانفيني. إذن عنده إكس دالة متصلة متزايدة، حيت درسنا على بريم من الالين بريم دو إكس كتساوي أن سوغ إكس، و إكس كينتمي من زيرو بلس لانفيني. إذن أن سوغ إكس موجب، بما أن أن سوغ إكس موجب إذن الالين دو إكس تزايدية على المجال زيرو بلس لانفيني. وعندنا عاوتاني الالين ديال أو كيساوي أن. التذكير الثاني، وعندنا واحد التذكير اخر ان الالين ديال او بريم، وهاد او دالة هي او بريم سوغ او، بحيث او موجبة خاصها تكون موجبة، ميمكنش نديرو هنا شي حاجة سالبة. وعندنا التذكير الثالث هي النهايات الاعتيادية. هي ليميت اكس في الزيرو بحيث اكس كبر من الزيرو ديال الالين دو اكس كيساوي موال انفيني. وهاد النهاية بدورة كطينا واحد النهاية اخرى ديال اكس أس ان الان دو اكس كيعطينا زيرو، بحيث ان كينتمي لنا الان. وعندنا واحد النهاية اخرى ديال ليميت ديال اكس في بلس لانفيني ديال الان دو اكس كيعطينا بلس لانفيني. هادي بدورة كطينا واحد النهاية اعتيادية اخرى ديال الان في بلس لانفيني الان ديال اكس على اكس أس ان كتساوي حتى هي زيرو. عندنا واحد النهاية اخرى ديال ليميت ديال اكس في واحد الان ديال اكس سور اكس موان زان كتساوي ان، والليميت ديال اكس في الزيرو ديال الان ديال اكس بلس ان سور اكس كتساوي لنا ان. هذا هو التذكير ان شاء الله اللي عندنا. غنحاولوا هادشي نخدموا واحد الناسيونال هاو وطني ديال 2019 الدورة العادية. نعتبر الدالة العددية f المعرفة على زيرو بلس لانفيني بما يلي f دو x كتساوي x بلس 1 sur 2 moins ln de x بلس 1 sur 2 ln ديال x أس 2. والسي المنحنى الممثل للدالة f في معلم متعامد ومنظم. أولا نحسب الليميت ديال x في الزيرو بلس. أولا حساب ليميت ديال x زيرو بحيث x كبر من زيرو ديال f دو x.
تساوي ليميت ديال إكس في زيرو إكس كبر من زيرو ديال إكس بلس أن سور دو موان إلان دو إكس بلس أن سور دو إلان دو إكس أو كاري. إلا عوضنا زيرو هنا تاع موان لانفيني مع البلوس زيرو بلس أن سور دو موان لانفيني بلس موان لانفيني أو كاري كتعطينا بلس لانفيني. إذا ليميت ديال إكس في زيرو إكس من زيرو ديال إف دو إكس كتساوي بلس لانفيني، لأن ليميت ديال إكس في زيرو إكس كبر من زيرو ديال إلان دو إكس كتعطينا موان لانفيني، و ليميت ديال إكس زيرو إكس كبر من زيرو ديال إلان دو إكس كاري كتساوي بلس لانفيني. التأويل الهندسي: بما أن ليميت ديال إكس زيرو إكس كبر من زيرو ديال إف دو إكس تعطينا بلس لانفيني، إذا سي إف يقبل مقاربا عموديا معادلته إكس يساوي زيرو. السؤال الأول جاوبنا عليه. السؤال الثاني قالك ثانيا ألف تحقق أن لكل إكس من زيرو بلس لانفيني إف دو إكس كتساوي إكس. داك التعبير اللي عطينا لدينا حنا إف دو إكس كتساوي إكس بلس أن سور دو موان إلان إكس بلس أن سور دو إلان ديال إكس لو تو أو كاري. إف دو إكس كتساوي إكس بلس أن سور دو موان إلان دو إكس بلس أن سور دو إلان دو إكس فوا إلان دو إكس. نعملو بين إلان دو إكس تولي إف دو إكس est égal à x plus 1 sur 2 plus ln de x عامل إلا عملنا بال ln de x هنا بقات موان 1 plus 1 sur 2 ln x. إذا f de x كتساوي x plus 1 sur 2 plus ln de x عامل ل 1 sur 2 ln de x moins 1 quel que soit x كينتمي لنا مجال 0 بلس لانفيني. باء قالك استنتج أن ليميت ديال إكس بلس لانفيني ديال إف دو إكس كتساوي بلس لانفيني. استنتاج إذا غنخدمو بهاد لا فورمول اللي لقينا في الاخر هادي، مغنخدموش إف دو إكس الأولى، مغنخدموش بهاد إف دو إكس، غنخدمو بهاد إف دو إكس. ليميت ديال إكس بلس لانفيني ديال إف دو إكس كيساوي ليميت ديال إكس بلس لانفيني ديال إكس بلس 1 sur 2 plus ln de x facteur de 1 sur 2 ln de x moins 1 كتساوي هنا نعوضو بلس لانفيني بلس هنا عطيها موان لانفيني هنا عطيها بلس لانفيني 1 sur 2 ln de x بلس لانفيني موان 1 بلس لانفيني مع موان 1 بلس لانفيني بلس لانفيني فوا بلس لانفيني كتعطي بلس لانفيني. إذا ليميت ديال إكس في البلس لانفيني ديال إف دو إكس كتعطينا بلس لانفيني. جيم بين أن إلا كان إكس كينتمي من 0 بلس لانفيني الإلين ديال إكس أو كاري سوغ إكس كتساوي 4 الإلين ديال غاسين إكس سوغ غاسين إكس لو تو أو كاري. جيم بين أن الإلين ديال إكس لو تو أو كاري سوغ إكس
نبين أن كتساوي 4 ln ديال غاسين إكس سو غاسين إكس تو أو كاري. لدينا ln ديال إكس تو أو كاري سو إكس كتساوي ln ديال جذر إكس أو كاري سو جذر إكس أو كاري. هذا لو تو أو كاري، حيت جذر إكس أو كاري هو إكس، جذر إكس أو كاري هو إكس، بحال ما درنا والو. كتساوي كنعرفو أن إلا كانت الألين ديال إكس أس إغ هي إغ الألين إكس، داكشي لي غنعوضو هنا غتولي جوج ألين ديال جذر إكس جذر إكس أو كاري، هنا أو كاري، هادي غتولي أو كاري وحدة غتولي جوج ألين ديال جذر إكس على جذر إكس لو تو أو كاري. نخرجو جوج هي 4 الألين ديال جذر إكس على جذر إكس لو تو أو كاري. إذن الألين ديال إكس أو كاري سو إكس كتساوي 4 الألين ديال جذر إكس على جذر إكس لو تو أو كاري. ثم استنتج أن الليميت ديال إكس بلس لانفين ديال هاديك ألين إكس أو كاري سور إكس كتساوي 0. سي عادي، ليميت ديال إكس في بلس لانفيني ديال ألين إكس سور إكس أو كاري هي ليميت ديال إكس في بلس لانفيني. هادي غنعوضوها بهادي 4 الألين ديال جذر إكس على جذر إكس تو أو كاري، وهادي كتساوي 0. لماذا؟ لأن الليميت ديال إكس في البلس لانفيني ديال ألين ديال جذر إكس على جذر إكس كتساوي 0. استنتجناها. دابا دال خاصنا نبينو أن السقف يقبل الفرع عن شكل جرميا بجوار بلس لانفيني، اتجاهه المقارب دلتا ذو المعادلة. دال نبينو أن السقف يقبل الفرع عن شكل جرميا اتجاهه المحور دلتا. اشنو كيعني هادي؟ خاصنا نبينو أن الليميت ديال إكس في بلس لانفيني ديال اف دو إكس موان إكس شحال خاصو يعطينا؟ بلس لانفيني. لماذا؟ حيت قالك بين أن السقف يقبل الفرع عن الشكل جميعا بجوار بلس لانفيني اتجاهه المقارب دلتا ذو المعادلة إكغيك يساوي إكس. إذن ليميت ديال إكس في بلس لانفيني اف دو إكس هي إكس بلس 1 sur 2 moins ln de x plus 1 sur 2 ln de x au carré moins x. مشات لينا x مع x ولات ليميت x في البلس لانفيني ديال 1 sur 2 moins ln de x plus 1 sur 2 ln de x au carré. إلا عوضنا هنا بلس لانفيني مع الموان لانفيني، وهنا بلس وهنا بلس لانفيني أو كاري الشكل غير محدد. إذا خاصنا إكس بلس لانفيني ديال 1 sur 2 بلس ln de x فاكتور دو 1 sur 2 ln x moins 1 بلس لانفيني فوا بلس لانفيني تعطينا بلس لانفيني، لأن الليميت ديال إكس في بلس لانفيني ديال ln إكس كتساوي بلس لانفيني. ومنه سي اف يقبل فرعا شلجميا اتجاهه المقارب المائل
دو المعادلة y يساوي x بجوار بلس لانفيني. سالينا هذاك الثانيين. ثالثا شنو قالوا لنا؟ ثالثا قالك ألف بين أن لكل إكس من 0 و1 إكس موان 0 بلس ان دو إكس نيجاتيف، وأن إكس من 1 بلس لانفيني لن دو إكس بلس إكس موان 0 بوزيتيف. ثالثا لدينا إكس موان 0 كتساوي 0، إذن إكس كيساوي 1. وكنعرفو أن لن دو إكس هما قالك من 0 و1 بلس لانفيني إكس موان 0 ln دو إكس. هذا كينعادم هنا، حتى ln كينعادم هنا. هنا عكس إشارة أ، إشارة أ. من خلال هاد الجدول اش كان لدينا على المجال 0 و1 إكس موان 0 نيجاتيف، وعندنا ln ديال إكس تا هو نيجاتيف. إذن إكس موان 0 بلس ln دو إكس نيجاتيف على المجال 0 1. لدينا عاوتاني على المجال 1 بلس لانفيني إكس موان 0 بوزيتيف، و ln دو إكس تا هو بوزيتيف. إذن إكس موان 0 بلس ln دو إكس بوزيتيف على المجال 1 بلس لانفيني. هادي باء لنبين أن اف بريم تساوي اف بريم دو إكس هي إكس بلس 1 sur 2 moins ln de x plus 1 sur 2 ln de x au carré prime. Il y a x prime plus 1 sur 2 prime moins ln de x prime plus 1 sur 2 ln de x au carré prime كتساوي 1 moins 1 sur 2 plus 2 sur 2 ln de x prime fois ln de x. تولي f prime de x est égal à 1 هنا 0 1 sur x moins 1 sur x plus 1 sur x ln de x f prime de x. إلا وحدنا المقام هنا تولي x moins 1 plus ln de x sur x. داكشي هما اللي قالولنا بينو x moins 1 ln de x كيرقص و x كينتمي من المجال 0 بلس لانفيني. جيم جدول التغيرات. جدول التغيرات لدينا x كينتمي لنا المجال 0 بلس لانفيني، إذن x بوزيتيف. وحسب السؤال السابق x moins 1
plus ln de x بوزيتيف كل كسوا x كينتمي لينا للمجال واحد بلس لانفيني، و x موان 1 بلس ln de x نيجاتيف كل كسوا x كينتمي لينا للمجال 0 1. إذن نسميو هادي واحد و هادي اثنان. إذن من واحد و اثنان نستنتج أن f بريم دو x نيجاتيف على المجال 0 1، و f بريم دو x بوزيتيف على المجال واحد بلس لانفيني. ها هو جدول التغيرات غنديرو هنا. عندنا 0 1 بلس لانفيني x f بريم دو x f دو x كنعدم هنا في واحد، عندنا الزيرو ما كاينش، قلنا انها نيجاتيف بوزيتيف دونك تناقصية تزايدية. هنا اف لي واحد كتساوي لينا حسبوها تما هي واحد زائد واحد على جوج ناقص زيرو زائد زيرو، هي واحد زائد واحد على جوج هي تلاتة على جوج. حسبنا ان ليميت في الزيرو عطاتنا بلس لانفيني، والليميت في بلس لانفيني عطاتنا بلس لانفيني. هذا هو جدول التغيرات، جدول التغيرات اف دو اكس. نحسب دابا جدول التغيرات رابعا. رابعا بين ان اف بريم دو اكس اف سكوند. رابعا اف سكوند كتساوي لنا داكشي. اف سكوند دو اكس هي اف بريم دو اكس بريم هي x موان 1 بلس ln دو x على x بلوتو هي x موان 1 بلس ln دو x بريم فوا x موان x موان 1 بلس ln دو x بريم فوا x على x au carré. إلا درنا هادي بريم هي 1 plus 1 sur x fois x moins x moins 1 plus ln x fois x prime هي واحد x au carré est égal x fois 1 x plus 1 moins x plus 1 moins ln de x sur x au carré. Obtenir x moins x, tous les f secondes de x est égal à 2 moins ln de x sur x au carré, quel que soit x qui contient 0 plus l'infini. هاي f prime de x f seconde de x أجنى باء قالك يستنتج أن سي اف يقبل نقطة انعطاف يتم تحديد زوج إحداثياتها. لدينا x au carré بوزيتيف لأن x كينتمي هنا 0 بلس لانفيني. إذن إشارة f seconde de x هي إشارة المقام 2 moins ln de x. 2 moins ln de x est égal à 0. ln de x est égal à 2. x est égal à exponentielle 2 à la puissance 2 صافي.
لو قلنا إكس كتساوي أو أس 2، دونك عندنا من 0 أو كاري بلس لانفيني اف سكوند دو إكس كتنعدم لينا هنا عندنا لاخاش إشارة أ سالب، حتى عندنا دو موان لين دو إكس، هنا موان هنا بلس. لدينا اف سكوند دو إكس تنعدم في أو كاري و تغير إشارتها، كتنعدم لينا هنا وكتغير إشارة، هي كانت سالبة ولات موجبة، إشارتها بجوار أو كاري. إذن سي اف يقبل نقطة انعطاف أفصولها أو كاري، وتبدي نحسبو أو كاري كيساوي أو كاري بلس أن سور دو موان إلين ديال أو كاري بلس أن سور دو إلين ديال أو كاري، أو كاري هي أو كاري بلس أن سور دو. في أو كاري هي أو كاري بلس أن سور دو صافي. إذا النقطة تي عندها أو كاري أو كاري بلس أن سور دو هي نقطة انعطاف، نقطة انعطاف. دونك خرجنا رابعا. دابا خامسا بين أن لكل إكس من 0 بلس لانفيني اف دو إكس واستنتج الوضع النسبي. خامسا لدينا اف دو إكس كتساوي إكس بلس أن سور دو موان إلين دو إكس بلس أن سور دو إلين دو إكس بلوتو أو كاري. إذا درنا اف دو إكس موان إكس كتولي عندنا أن سور دو موان إلين دو إكس بلس أن سور دو إلين دو إكس لوتو أو كاري. Donc f de x moins x est égal à 1 sur 2 facteur de 1 moins 2 ln de x plus ln de x le tout au carré. إذن f de x moins x est égal à 1 sur 2. هذه عبارة عن متطابقة هامة، هي ln ديال x moins 1 le tout au carré. ولدينا f de x moins x positif. بوزيتيف حتى هذا أو كاري بوزيتيف، ومنه سي اف يوجد فوق المستقيم دلتا على المجال 0 بلس لانفيني. دابا بقى لينا باء أنشئ دلتا و سي اف في نفس المعلم. دابا عندنا الإنشاء ديال